السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، لقد تم استقلال باكستان في 14 من أغسطس سنة 1947 للميلاد، والذي أول من قام بإنشاء المملكة الإسلامية وتأسيسها في شبه القارة الهندية محمد بن قاسم رحمه الله. لقد شن غارة ووجه هجوما على الهند سنة 93 من الهجرة، التي توافق وتلائم سنة 712 للميلاد. وفاز هذا الشاب الفاتح بشن هذه الغارة، وعرض والي الهند راجا داهر للهزيمة، حيث أقام هناك رئاسة وإمارة إسلامية، وتلك بسن 17 من عمره. ومهد السبيل الشجعان البواسل الأبطال كسلطان محمود الغزنوي ومحمد الغوري، تغمرهما الله بغفرانه ورضوانه، للذين نزلوا من بعدهم من المجاهدين المبارزين. وقام سلطان محمود الغزنوي بتوجيه الهجوم على سومنات مع فرسانه الذين قد بلغ عددهم 30,000 في 18 من أكتوبر سنة 1025 للميلاد. ولقد وجه 17 غارة وهجوما على الهند، واستولى على بنجاب وسند، وتمكن منهما وضمهما إلى الإمارة الإسلامية بفضله تعالى. ثم الله سبحانه وتعالى قد فتح دهلي على يد سلطان محمد غوري، وهكذا قد وسع في الحدود والتخوم الإسلامية مزيدا. إضافة إلى ذلك أن سلطان قطب الدين آبك كان مؤسسا للمملكة الإسلامية المستقلة في الهند، وواليا من الولاة المسلمين، وحاكما من الحكام المسلمين الأولين في 20 من يوليو سنة 1206 من الميلاد. ثم امتلك السيطرة على الشؤون الرئاسية لشبه القارة الهندية سنة 1526 للميلاد، والذي قد وضع أساس العائلة المغلية ظهير الدين بابر. وأخيرا قد انتهت القصة المملكة الإسلامية موجدة التاريخ على حوالي 1000 سنة في الهند، وعلى الحاكم الإسلامي بهادر شاه ظفر سنة 1858 للميلاد، حيث كان الإنكليز قد استولى غاصبا ومغتصبا على الرئاسة الهندية. تعرضت أحوال المسلمين للتدهور والانخفاض في شبه القارة الهندية، فالإنكليز والهندوس كل منهما كان يظلم ويغشم ويعتدي على المسلمين، فحرك العلماء مشاعر المسلمين لإنشاء قوم مستقل، وأشعرهم باستقلالهم وحريتهم في عباداتهم وتقاليدهم الدينية. فكان العلامة شاعر الشرق يحرك العواطف القوم، وقدم فكرة دولة مستقلة عن الهند، وهي فكرة الباكستان. فالعلماء قد مضوا في تطوير الحركة الباكستانية مستعينين بالقوم كلهم بقوة توحدهم واتحادهم في قيادة القائد الأعظم محمد علي جناح. أخيرا إن القائد الأعظم قد هزم الإنكليز والهندوس، وأقنعهم بأن المسلم حر بوصفه وصفته قوما وشعبا مستقلا في وطن مستقل. فتم الإعلان عن إنشاء رئاسة مدينة ثانية باسم باكستان في 14 من أغسطس سنة 1947 للميلاد. فأول ما رفع عليه العلامة شيخ الإسلام شبير أحمد العثماني لواء باكستان من المدني مدينة كراتشي. وفي الباكستان الشرقية قد رفع العلامة ظفر الشاه أحمد العثماني الراية الخضراء الهلالية، حيث أدى سجدة الشكر لله تعالى. شكرا باستماعكم.